لو انت مريض ارتفاع ضغط الدم لازم تقيس الضغط بتاعك مره على الاقل كل يوم في فصل الشتاء، وتحديدا في الايام البارده اللي احنا عايشينها دي. عايز تعرف ليه؟ خليك معايا. الحقيقه من الاخطاء الكبيره اللي بيقع فيها مريض ارتفاع ضغط الدم ان هو بيهمل قياس ضغط الدم بتاعه في فصل الشتاء. يعني مثلا نلاقي مريض ضغط الدم اللي هو في فصل الصيف كان منتظم وبيقيس الضغط بتاعه مره كل اسبوع وبيتابع مع الدكتور، تيجي في فصل الشتاء تلاقيه بطل يتابع مع الدكتور وتلاقيه بيقيس ضغط الدم بتاعه مثلا مره كل اسبوعين ولا مره كل شهر. يعني بسبب قله الحركه وقله المجهود والجو والمطره وكده. وده خطأ كبير. ليه؟ لان في خلال فصل الشتاء ضغط الدم بيرتفع، وبيرتفع بمعدلات محترمه، يعني معدلات ملحوظه مش ارقام بسيطه يمكن اهمالها. الابحاث والدراسات بتقول ان مع كل انخفاض في درجه الحراره درجه مئويه بيحصل في مقابلها ارتفاع في ضغط الدم بمعدل 1 ملي زيبق. يعني لو افترضنا ان انت مريض ضغط وخلال فصل الصيف ضغط الدم بتاعك كان 140 في درجه الحراره 40، تمام؟ درجه الحراره 40 والضغط الدم بتاعك 140، الجو حر. هنيجي في فصل الشتاء درجه الحراره هتنخفض من 40 ل 10 بمعدل 30 درجه مئويه، فهنلاقي ان في فصل الشتاء ضغط الدم بتاعك ارتفع من 140 ل 170 بمعدل 30 ملي زيبق، وده ارتفاع محترم وملحوظ وممكن يتسبب في مضاعفات كتير. طب ايه سبب ارتفاع ضغط الدم في الشتاء؟ يعني اشمعنى في الشتاء ضغط الدم بيرتفع يعني؟ والله في اسباب كتير، اشهر سبب فيهم هو انقباض الاوعيه الدمويه. طبعا احنا في الشتاء بنلاقي ايدينا ورجلنا سقعانين واطرافنا كلها متلجه. ليه؟ لان الاوعيه الدمويه بتنقبض. لما الاوعيه الدمويه بتنقبض ضغط الدم بيرتفع. برضو مع بعض التغيرات الهرمونيه، مع قله الحركه، مع الاكل الكتير. احنا كلنا في الشتاء بنبقى سقعانين وبردانين وعايزين ناكل كتير، ملح كتير، مسبكات كتير، ضغط عالي. ده عندنا كلنا سواء عندنا ضغط او ما عندناش. فكل العوامل دي بتتكاتف وترفع لنا الضغط بتاعنا في فصل الشتاء. طب ايه المضاعفات اللي ممكن تحصل؟ ايه المشكله بقى في عدم الانتظام في قياس ضغط الدم في الشتاء؟ اكبر مشكله هتواجهنا ان المريض ده ممكن ضغط الدم بتاعه يرتفع وهو مش واخد باله، ويصاب بمضاعفات خطر جدا مثلا زي الارتشاح الرئوي او جلطه المخ او نزيف المخ او جلطه القلب. وكل اطباء القلب عارفين ان في فصل الشتاء بالذات من بعد الساعه 10 بالليل بنبدا نشوف كل المضاعفات دي في استقبال الطوارئ في المستشفى، لان بالليل بيبدا ضغط الدم يرتفع اكتر من الصبح، ودي ظاهره بتبقى واضحه في مريض ضغط الدم عكس الطبيعي ان ضغط الدم الصبح بيبقى اعلى من بالليل، ده في الانسان الطبيعي. مريض ضغط الدم لا، المعادله دي بتبقى معكوسه، يعني ضغط الدم بتاعه بالليل بيعلى عن الصبح. فمع الجو البرد بالليل، مع التلج بالليل، مع المطره على الساعه 10 11 12 ضغط الدم اللي 160 يبدا يوصل 170، يبدا يوصل 190، يوصل 200. مره واحده يحصل ارتشاح رئوي، يحصل جلطه في القلب، جلطه في المخ، اي مشكله من المشاكل دي. والاسوأ في السيناريو ان هو تحصل له مضاعفات دي وهو نايم، يعني دخل ينام وضغطه ارتفع وهو نايم، وبتحصل له المشكله دي وهو نايم، بتظهر معاه بقى الصبح لما يصحى من النوم او مع اول ساعات الفجر. ودي برضو حاجه احنا شفناها كتير في الطوارئ. طب نتلافى ازاي المشاكل دي كلها؟ يعني دلوقتي مش عايزين المضاعفات دي كلها تحصل لنا. اول حاجه ودي اهم حاجه، نقيس الضغط كل يوم في فصل الشتاء وتحديدا بالليل. لو ما بتعرفش تقيس ضغط لنفسك هات حد يقيس لك، هات جهاز من الاجهزه اللي بتقيس ديجيتال بس تكون بتدي ارقام دقيقه، وقيس كل يوم ضغطك واكتب في ورقه وابعت للدكتور بتاعك، قول له انا ارقامي بتعلى بالليل اعمل ايه؟ هيقول لك غالبا يا اما انت ما بتاخدش علاج كويس يا اما هيزود لك دواء من الادويه. تاني حاجه لازم نلتزم ان احنا نقلل الملح في الاكل في الشتاء، لان الملح الزياده بيرفع الضغط. تالت حاجه لو في امكانيه اننا نلعب رياضه ونعمل مجهود، مفيش امكانيه خلاص، بس دي برضو من الحاجات اللي بتقلل ارقام الضغط بتاعنا. رابع حاجه ودي مهمه جدا جدا جدا، اللي مش ملتزم على العلاج بتاعه في فصل الصيف يلتزم في فصل الشتاء، لان اذا كان في احتماليه انك يحصل عندك مضاعفات للضغط في فصل الصيف، الاحتماليه دي هتتضاعف في فصل الشتاء مع ارتفاع ضغط الدم. فيا ريت كلنا نلتزم بالكلام ده، يا ريت كلنا نقيس الضغط بانتظام في فصل الشتاء، وعلى الاقل مره في اليوم، لو ينفع مرتين في اليوم يا ريت. ويا ريت كلنا نلتزم بالعلاج بتاعنا في فصل الشتاء، ويا ريت نقلل الملح في الاكل،
ونبدا نلعب رياضه على قد ما نقدر عشان خاطر نتلافى مضاعفات ارتفاع ضغط الدم اللي بتظهر في الشتاء بصوره واضحه جدا عن فصل الصيف. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.